بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا ومرحبا بكم في قناة هيا نتواصل. هيا نتواصل من جديد مع فيديو من فيديوهات الصف السادس الابتدائي، والنهاردة إن شاء الله بإذن الله معنا درس من دروس القراءة، درس يا ولاد المنصور والطيور. يبقى درسنا النهاردة يا ولاد درس المنصور والطيور. يلا بينا نشوف أخبار الدرس. بيقول لي ايه يا ولاد؟ ذهب احد تجار الجواهر من عدن الى بغداد قاصدا قصر الخليفة المنصور. قاصدا يعني متوجها يا ولاد، ومعه جواهر كثيرة اي متعددة واحجار كريمة. فاخذ المنصور منه ما استحسنه اي ما رآه جميلا من الجواهر، واعطاه سرة بها 100 دينار. الصورة طبعا يا ولاد مصنوعة من القماش وبيها 100 دينار. انصرف التاجر مسرورا، وبينما هو في طريقه على شاطئ النهر وكان اليوم قائزا يعني شديد الحرارة، أراد أن يتبرد يغتسل بماء النهر، فوضع ثيابه وتلك السرة على الشاطئ ونزل إلى النهر. طبعا فمرت حدقة دي يعني طائر من الطيور الجوارح التي تأكل اللحم، فخطفت السرة وهي تحسبها لحما. يبقى لماذا خطفت الحدقة السرة يا ولاد؟ هنقول كانت تحسبها لحما، وطارت في الأفق ذاهبة بها. إلى أين طارت؟ طبعا أين طارت؟ ترى طبعا يا ولاد في الأفق، يعني ارتفعت في الأفق. يا ترى بقى راحت فين؟ بعد كده بيقول ايه يا ولاد؟ حزن الرجل حزنا شديدا. حزن طبعا يا ولاد الرجل طبعا حزنا شديدا، ويئس من عودة ماله. يئس يا ولاد يعني فقد الأمل، وأصابه يعني لحق به الهم والمرض. وبلغ خبر الرجل إلى الخليفة المنصور فأحضره وقال له. طبعا الخليفة عرف يا ولاد، فراح أحضر الرجل وقال له: لو جئت إلينا حين وقع لك هذا الأمر لكنا بحثنا لك عن وسيلة نرد بها مالك، ولكن إلى أي جهات طار الطائر؟ طبعا بيسألوا في أي جهة طار الطائر. طبعا التاجر أجاب قال: طار جهة الشرق، ناحية الشرق، فوق هذا الجبل، فوق الجبل الذي يلي قصرك يا مولاي. مولاي طبعا يعني يا سيدي. فدعا المنصور شرطيه الخاص وأمره بتفقد أحوال أهل تلك الناحية أو الجهة، وطبعا الناحية جمعها النواحي. ولم يمضي وقت طويل، يمضي يعني يمر، حتى عاد الشرطي برجل يقول ويردد. يردد يا ولاد يعني يكرر بين الناس أنه عثر أي وجد مبلغ من المال ولم يعرف صاحبه. أوقف الشرطي الرجل أمام المنصور فبادره أي عاجله المنصور قائلا له: أين المال الذي سقط عليك من السماء؟ سقط يا ولاد أي نزل. والتاجر ينظر ويتعجب أو أي يندهش. فقال الرجل: ها هو يا مولاي. ثم أخرج السرة فقال له المنصور: احكي لي ما حدث. طلب منه يا ولاد يحكي له. فقال الرجل: بينما كنت أعمل تحت نخلة. يبقى الرجل الذي عثر على المال كان يعمل تحت نخلة. سقطت أمامي السرة فأخذتها وراقني منظرها، أي أعجبني منظرها، وطبعا راقني عكسها ساءني. فقلت إن الطائر اختلسها أي أخذها خفية من مكان ما، فاحتفظت بها حتى أعرف صاحبها. طبعا يا ولاد فعجب المنصور من ذلك وقال له: لقد علمنا بما قلته بين الناس. قال له: اللي احنا عارفين اللي انت قلته بين الناس، ان طبعا انك وجدت مالا ولم تعرف صاحبه، ولك منا مكافأة على ذلك، ولك منا مكافأة على ذلك. طبعا وأخذ مكافأة 100 دينار. يعني يا ولاد الرجل رفض مال حرام قدره 100 دينار، فربنا كافئه بنفس المبلغ بالظبط بس من الحلال. فطبعا الخليفة أعطاه 100 دينار. فرح التاجر
وأثنى على المنصور قائلا له، أثنى أي مدح، حفظك الله يا مولاي للبلاد والعباد. يبقى التاجر قال له حفظك الله يا مولاي للبلاد والعباد. تعجب الناس عند سماعهم الحكاية من ذكاء المنصور وحيلته. طبعا نركز يا ولاد هنا ان طبعا الرجل الذي عثر على المال كان رجلا امينا. وطبعا قال تعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. فطبعا هنا الرجل كان أمينا، فكان يستحق المكافأة التي أعطاها له الخليفة المنصور. نيجي بقى يا ولاد لأهم اللغويات على نص المنصور والطيور. نيجي بقى هنا يا ولاد، قاصدا متجها استحسنه، رآه حسنا جميلا، سر كيس من القماش قائزا شديد الحر والعكس طبعا باردا، تحسبها تظنها، اختلسها أخذها خفية، بلغ وصل، يمضي يمر، عثر وجد والمضاد فقد، بادره عاجله والمضاد أبطأه، راقني أعجبني والمضاد ساءني، أثنى مدح والمضاد يا ولاد ذم. نيجي بقى معايا للقرائية على نص المنصور والطيور. حلل إلى مقاطع صوتية. المنصور يا ولاد تمام المنصور، يبقى أنا عندي هنا 4 مقاطع. طيب الطيور نخلي بالنا أنا عندي لام شمسية، الطيور. شرطيه نخلي بالنا الياء في شرطيه مشددة، شرطيه، شرطيه. نيجي بعد كده يا ولاد عندي كلمات على نفس الوزن. الجبل تمام العمل، الخلل، الملل، جواهر، بواخر، قوارب، بوادر. نيجي مفاتيح السياق. وكان الجو قائزا فأراد أن يتبرد بماء النهر. عايز مفاتيح السياق لكلمة قائزا، يبقى هنقول الأول مفاتيح السياق الكلمات اللي حولها اللي بتدلني عليها. عندي الجو وعندي يتبرد وعندي النهر، يبقى كده معنى قائزا شديد الحرارة. نيجي بقى يا ولاد للخريطة. استحسنه يعني رآه جميلا، نوعها طبعا فعل، والمضاد استقبحه، والجملة أخذ المنصور ما استحسنه من الجواهر. عندي كمان قاصدا معناها متجها، ونوعها طبعا اسم، والمضاد عائدا، والجملة كان التاجر قاصدا قصر الخليفة. خريطة كمان يا ولاد خريطة بادرة، طبعا برافو عاجلة، نوعها فعل، المضاد أبطأ، والجملة بادر الرجل بالنصيحة. طار معناها حلق وارتفع، النوع فعل، والمضاد هبط، والجملة طار الطائر جهة الشرق. نيجي بقى يا ولاد شبكة المفردات لكلمة قصر. هنقول حراس، خليفة، وزراء، شرطي، حديقة. نيجي كمان شبكة كمان لكلمة نهر، سمك، صياد، ضفة، طمي، سفن. وبكده يا ولاد يبقى انتهينا من شرح درس المنصور والطيور للصف السادس الابتدائي. انتظرونا في فيديوهات أخرى وهيا نتواصل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.